Hi everyone, كيفكن؟ I hope you're doing well. هيدا حتكون آخر فيديو للآيلاندز. نحن بميكونوس صورت a little bit of it. So I'm not sure إذا بيطلع full فيديو لحاله. So maybe it's gonna be مدموج مع فيديوهات تانية لوحدة من الآيلاندز. I hope you enjoy the video. If you do, give it a like, comment, whatever it is. I'll see you soon. Bye.
مع الفيو هيك، صوري له مع الفيو. مش عم صور لجد. هكا قاعدين انا بيسي. يا وين انا، يا وين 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 يا عمري. بيسي حلوة. سانيا يا تقبرنا. يعني في السنة تقدر تطلع أكثر مرة؟ إيه. شو حلوة هاي. مع بعض يا قطايا. هي ضاري هي ضاري. ده كله بيحب بعضه. لا دخيلك لا دخيلك.
الفيديو مش بس شيكي، عم يرقص. حرام الفولورز. ما عندي حدا فولورز، so it's fine.